سنعلمك لعبتنا الجديدة، اسمها أنا الرئيس. كيف نلعبها؟ بسيطة، أنا الرئيس وأنتما تنفذان أوامري. حاضر سيدي الرئيس. جاهزون. اذهب وأحضر أكثر شيء تجده في البيت. حاضر سيدي الرئيس. جاهزون. لن أنفذ هذا. عليك التنفيذ، فأنا الرئيس. ولكن لما؟ ما السبب؟ يا سيدي الرئيس، لقد وجدت جوارب بابا. هل هي وسخة؟ بالضبط سيدي، إنها صلبة من الخارج ورطبة من الداخل، مثل ما أمرت سيدي. أحسنت يا جندي، من اليوم هذه رايتنا، وفي بلاد الغباء شعارنا تحية العالم بكوبلا. هذا الغباء بعينه ها هو المطلوب. أنا لم أفهم الفكرة. أنا إيه؟ لعبة جديدة 3000 قطعة. أرجوك علمني. والآن جاهزة للتعلم؟ نعم. القاعدة الأولى في الغباء لا ملاحظات أبداً. لا ملاحظات أبداً. سيارتي. إذا أردت تعلم الغباء عليك التحدث بغباء. سنعرفك على لغة الغباء. غبا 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 غبا. دورك الآن. غبا غبا غبا. ماذا؟ طريقتك في قولها مضحكة جدا. كيف يمكنك الأكل بفهم كهذا؟ ولكن كيف أتعلم لغة الغباء؟ إليك أغنية تعليمية عن الغباء. غبا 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 غبا. لا أنا لم أفهم. طيب والآن عليك تحضير ساندويتش، ولكن على طريقة الأغبياء. ماذا؟ لا شيء، إنها طريقة الأذكياء المملين فقط. علماني طريقة أخرى. تعلمي حبيبتي. بعد. اسمعي، الموضوع بسيط جدا، عليك التفكير بطريقة الأغبياء. داروين لو سمحت. انظري. شكلي لن أتعلم أبدا. لا تحزني، التفكير بغباء مثلنا يحتاج إلى سنين من الدراسة. أنا لا أصدق. لا تفكراني بغباء، لا تفكراني بالمرة. وجدتها. لا تفكراني بالمرة. الناس مثلا يفكرون قبل وضع الفيل في الحار في أفواههم، وبما أنك لا تفكر أبدا فقد صارت في فمك أصلا. وأخيرا فهمت، سأصبح ملكة الغباء. هاي. من يلعب كرة الفواكه؟ أنا. معقول؟ ظننتها تحب التركيب. كان زمان. من اليوم أنا ملكة عالم الغباء الجميل. ممتاز، أنا موافق. لنلعب كرة الفاكهة. جاهز بابا؟ نعم. هاي. شكرا جامبو، تسليت اليوم كثيرا. وأنا أيضا. ماذا سنفعل اليوم يا شباب؟ شباب؟ مرحبا، ماذا تفعلون؟ نلعب مصارعة الأصابع. لن تصعد إلى الحلبة مجددا. سوف أحطم ظفرك الصغير. رائع، متى دوري؟ لكن بابا لديه قدمان فقط وهما محجوزتان. بسيطة، سأكون الحكم. ولكن الوظيفة مشغولة. نعم، أريد مباراة نظيفة وعادلة. سأجلس بين الجمهور إذن. المقاعد كلها ممتلئة أيضا. بسيطة، لم يتبقى لي إلا تناول الفطور. ماذا؟ نحن لا نسمعك، لا نسمع إلا صوت المرح.